سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ البنات، جبت لكم واحد l'adresse زوينة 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 بزاف. صراحة كنت كنتعامل معاها فاش كنت في مراكش، كانت كدير ليا كاطو ديال عيد ميلاد، داكشي عندها خطير خطير جدا، المذاق واعر. دابا commandيت من عندها بسيطلات وبريوات وسلو، عندها كلشي زوين. كدير بريوات ديال الكفتة ديال الفرماج، بسيطلات ديال الحوت، ديال الدجاج مالح وديال الدجاج ديال اللوز. المهم انا غنوريكم اشنو صايبت ليا. هانتوما هذا ديال الدجاج، شوفوا دجاج باللوز، بسيطلات بالدجاج مالح، هادو ديال الفرماج، هادو ديال الحوت.